مساء الخير عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الله تكونوا على خير وبخير ولقاكم هذا الفيديو في احسن احوال ان شاء الله. حبيباتي الغاليات، donc الزينة ديالي، انا دابا جيت في l'aéroport. ان شاء الله حنا مسافرين دابا، لا كتب الله رانا غاديين مسافرين bien sûr المغرب ان شاء الله بحول الله. ايوا الزينات ديالي، ان شاء الله ربي يدينا على خير وبخير وغادي نشارك معكم الاجواء نتاع السفر ديالي. كي نركبوا ان شاء الله في الطيارة ونشارك معكم كل شيء وكي نوصل ان شاء الله بحول الله. ايوا الزينات ديالي، خليكم معايا وكي نوصل انا معكم حبيباتي الغاليات. bisous bisous. بنات، الزينة ديالي، نتمنى من انكم ان شاء الله اللي دخلات ديروا لنا واحد les likes، الله يجازيكم بخير، وبارطاجيو la vidéo مع الاصدقاء ديالكم، وما تنساوش تدخلوا عندنا في تيك توك. راه كنحط بزاف نتاع الحويجات بالنسبة للناس اللي كيبغيو يشريو الحوايج او لا اي حاجه. المهم دخلوا عندي التيك توك، كنحط فيه فيديوهات زوينين، وكذلك هذه القناة ديالي اللي هي نسمه شانيل، بارطاجيو la vidéo مع. اذا حبوباتي الغاليات، ها نتوما كتشوفوا حنا دابا دخلنا ان شاء الله، الطيارة ديالتنا راها وصلت، وها نتوما اختي، ها حنايا مع ال bagage ديالنا، مع كلشي ديالنا avec les enfants. فوقاش ربي غير يدخلونا البنات، والله الا لا صافي عيينا. هادو بنياتي بجوج هما هنايا، الدنيا راهم عامرة صافي، هذاك الجهة اللي راها بدات كتدخل. ايوا ودابا هنايا ها حنايا كنستناو ان شاء الله، الدنيا راها عامره. اذا خليكم حبوباتي الغاليات، كنطلعوا ان شاء الله في الطياره. ها انا معكم حبيباتي، خليكم معايا الزينة ديالي. احنا جالسين كنستناو، والله الا ديما كيديروا رواقي غادي يديروا بينا ال retard، donc احنا قاعدين كنستناو هنايا، ما فهمنا فيها والو البنات والله. اذا حبايبي، ها انتم حنايا وصلنا دابا، هيا الطيارة هنا. احنا دابا وصلنا ان شاء الله، غادي ندخلوا دابا، عاد غنقلعوا من فرنسا الخوت. donc ان شاء الله ربي يوصلنا على خير وبخير ويوصل جميع امه سيدنا محمد وتكون عندنا فرحه ان شاء الله يا ربي الحبيب. يلا حبايبي، خليتكم معايا حتى نوصلوا ان شاء الله وانا معكم. اذا الخوت، حنايا دابا طلعنا هنايا، صيد ستالينا ان شاء الله، ان شاء الله ربي يوصلنا على خير وبخير الزينات ديالي. اذا الخوت، حنا بدينا كنهبطوا دابا شوية بشويه، كتهبط الطياره. راكم تعرفوا داك الاحساس ديال فاش كتبغي تهبط الطياره، كتعرفوا داك الاحساس فاش كتبغي تهبط الطياره، راه عرفتي راه كتجيب المرة والله. ايوا الحمد لله يا ربي، ربي يهبطنا على خير وبخير ان شاء الله يا ربي، ومرة اخرى ان شاء الله. ها حبوباتي الغاليات، الحمد لله حنا دابا وصلنا للمطار ديال فاس، اللهم لك الحمد، وصلنا على خير وبخير. ايوا دابا الزينة ديالي، ان شاء الله غادي نزيد نشارك معكم الاجواء كي نكون غاده ان شاء الله، نشبعكم الزينات فيديوهات. لا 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 لا، الحوايج راهم غير يتشقلبوا. allez allez les enfants، on y va. ايوا الحمد لله، كما قال مولاها وصلنا على خير وبخير. يلا الزينات ديالي، خليكم معايا الى الاخير. allez الزينات، bisous. عيينا والله الا سخفنا في هذا المطار، surtout avec les enfants، franchement عيينا les amis. bon الزينات ديالي، خليكم معايا، غادي نكمل معكم المشاهدة ان شاء الله. اذا حبوباتي، الحمد لله واخيرا الزينة ديالي. عرفتوا راه شفت واحد القطيطه là-bas là-bas là-bas، شفتها وتوحشت القطيطه ديالي، خليتها مسكينه مع راجلي، خليتها مع بابا، خليتها مع راجلي، والله توحشتها مسكينه. شوفوا ما شاء الله الاجواء هنايا عامرة تبارك الله الرحمن، الدنيا عامره، الناس كاع خرجات المطار تبارك الله، كل شيء جا. فرنسا يا اختي قالت لهم الله يعاون، bye bye اخوات. شوية الحمد لله كاين واحد شوية نتاع الريح، ça va الحمد لله، كاين واحد شوية نتاع الريح. Donc الحمد لله وصلنا على خير وبخير، وهذا هو l'essentiel. دابا ان شاء الله كنتسنى الاخ ديالي باش غادي يجي. هانتوما شوفوا، يجي ان شاء الله باش راه جاي، ايوا باش يدينا المكناس ان شاء الله بحول الله. et voilà الزينة ديالي، والحمد لله. عرفتي فاش هبطات بينا الطيارة دارت ديك الروايد، انا ديما كطيرها مني خلعه البنات، ديما فين ما كتهبط الزينة ديالي كدير بوم بدوك الروايد، القلب ديالي يا اختي كيبغي يخرج، القلب ديالي تيبغي يخرج. مطار ديال فاس تبارك الله مطار غزال ما شاء الله، زوين شوفوا، وكبير تبارك الله ونظيف نقيقي. Et ben voilà الزينة ديالي، الحمد لله وصلنا على خير. Donc غادي نزيد نعيش معكم كي نكون غادا في الطوموبيل، نصور لكم شوية الاجواء، مدينة فاس، نصور لكم شي شويه. و voilà حبوباتي الغاليات، يلا خليكم معايا. ايوا البنات، انا اختي وصلت لمدينة فاس. دابا حنا شادين الطريق ان شاء الله، الا كتب الله، الله يوصلنا على خير وبخير ان شاء الله بحول الله. Voilà، شوفوا الدنيا تبارك الله اختي، المغرب بصراحة الدنيا منوره، كتشمي اختي ريحه البلاد، كتشمي ريحه البلاد اختي. En plus, Bisma, elle est المهم الزينة ديالي، دابا ما بقى لي الا نقول لكم خليتكم اختي على خير وبخير. ها انتم استمتعوا معايا بالاجواء كيفاش دايرة هنا في مدينة فاس. شوفوا شوفوا الاجواء كيفاش دايرة تبارك الله. شوفوا السوق هنايا ما شاء الله. لا لا، غير خلي خلي الدجاجة هكا. شوفوا الدنيا تبارك الله غزاله اختي، بحال راه حنا اختي كنكونوا مربوطين في هذيك فرنسا. ها انتم بلد المغرب، كنشموا ريحه المغرب، عاد كترجع فينا الروح. سمعوا اختي، سمعوا سمعوا طوط طوط طوط. ايوا المهم الزينة ديالي، كان هذا هو الفيديو ديالي ديال هذا النهار، شاركت معكم الاجواء نتاع السفر ديالي. نتمنى من الله يا ربي تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن احوال ان شاء الله. زينات، الى فيديو قادم ان شاء الله. زينات ديالي، allez خليتكم على خير وبخير. Bisous bisous، bye bye. ايوا voilà الخوت، هانتوما اخوتي شوفوا معايا الاجواء كيفاش دايرة رائعه. شوفوا شوفوا اختي، الدنيا منوره. الله يا اختي على ريحه البلاد غزاله. هانتوما اختي ما شاء الله، الدنيا اختي غزاله تبارك الله. Et voilà الزينة ديالي، الدنيا منوره. يلا حبوباتي، خليكم معايا الى فيديو قادم ان شاء الله.